من تشوف هيج فيديوهات سوي لهم مشاركة لأمن الوطن أو مكافحة حتى يتصرفون وياهم ويقضون عليهم. هسه تقول لي شنو هذا الفيديو؟ شوف هذا الفيديو وراح نحكي. يلا نعل ابو السيستاني، يا ابو السيستاني، يا ابو يتبع السيستاني. كافي عدنا السكوت لكم، حتى العيد حتى رمضان لعبتوا بي طوبه. اكو شو ما لعبتوا بي طوبه الا تسوون العيد متاخر لو رمضان قبل يوم. ايش قال الإمام المهدي عجل الله فرجه عن المراجع؟ ليش نقلد المراجع الأعلى عند الشيعة؟ كان الجواب: في عصر غيبة إمامنا المهدي عجل الله فرجه الشريف نحن مكلفون بالرجوع إلى المرجع الأعلى لأخذ الأحكام الدين منه، مثلا كيفية الصلاة وأحكام كبيرة. شنو أحكام الكبير؟ يعني شوكت رمضان، شوكت عاشور، شوكت صفر، شوكت شعبان، وغير من هواي أمور، وكيفية الاغتسال. فهم حجة من المعصومين عليهم السلام. شخص عراقي ما نعرفه من أي دين، سني، شيعي، كردي، صابئي، مسيحي، يسب المرجعية على مود شهر رمضان يتأخر أو قبل لا يتأخر، مثل ما شفت بالفيديو ايش قال. تعال هم وياك خلينا نحكي شوي عن سيد علي السيستاني دام ظله الشريف. لو مو هو ما كان اني وانت عايشين بنعمة الله، ولو مو هو كان داعش طبل بيوتنا. وهواي انجازات للسيد علي السيستاني دام ظله ما ينعدل ابد. واللي اريده منك شارك الفيديو حتى تشوف الجهات المختصة، الامن الوطني والمكافحة، وتقطع لهيش ناس. تحياتي لكم.